خلينا نحكي شوي عن الحجاب. وقبل ما نبلش خليني بس أوضح إنه مش المقصود هون إني أكون هذا الذكر اللي بيجي بنظر على النساء وبحكي لهم شو يسووا وشو ما يسووا. هذا مش شغلي. أنا بس حاب أطرح شوية معلومات ممكن تفيد اللي حابب إنه يسمع. الفكرة العامة اللي ماخدينها المسلمين هي إنه الحجاب هو فرض، وإذا المرأة ما تحجبت فهي بتكون مقصرة بدينها. فبتحجبوا النساء إما بدافع إنهم حبات يكونوا ملتزمات بدينهم، أو بسبب ضغط مجتمعي، أو إنهم خايفين من عذاب الآخرة. بس الحجاب مثل ما بنعرفه اليوم هي ظاهرة جديدة بالعالم الإسلامي. بلشت بفترة السبعينات والثمانينات وصارت منتشرة بشكل واسع بآخر التسعينات وأول الألفينات، لما صار في موجة تدين صاعدة بالبلدان العربية والإسلامية. فمعظم النساء بالستينات والسبعينات ما كانوا متحجبات، وهذا الاشي رح تلاحظه لو بتطلع على صور قديمة من هداك الوقت. طيب ليش ما كانوا يتحجبوا؟ الحجاب بيقولوا إنه فرض. هل معقول إنه المجتمع بالستينات والسبعينات كان جاهل بالدين وإنه إحنا جديد اكتشفنا إنه الحجاب هو فريضة؟ الحقيقة هي إنه الحجاب ما في له أي سند فعلي في الدين الإسلامي. بالقرآن ما انذكرت كلمة حجاب بمعنى زي المرأة ولا مرة، والآيات اللي بتحكي عن سترة المرأة ما فيها دليل إنه المقصود هو تغطية الرأس بالحجاب. وهذا الكلام مش جاي مني، لا، هو إشي بيحكوا فيه العديد من الشيوخ نفسهم. فموضوع الحجاب مش إشي متفق عليه بشكل كامل. المرجع الوحيد الموجود في الإسلام اللي ممكن يدل على وجوب الحجاب هو حديث بيحكي كيف الرسول حكى للصحابية أسماء بنت أبي بكر إنه المرأة البالغة لازم تغطي كل جسمها إلا إيديها ووجهها. بس هذا الحديث ضعيف، بمعنى إنه مصدره غير موثوق وما بنقدر نستعمله كدليل، لأنه احتمال كبير إنه كلام خاطئ منسوب للرسول. رواة هذا الحديث هم عن الوليد، عن سعيد بن بشير، عن قتادة، عن خالد بن ذريك، عن عائشة أن أسماء بنت أبي بكر دخلت على الرسول والى آخره. لما نطلع على هذه السلسلة من رواة الحديث منشوف علامة استفهام كبيرة. مكتوب أنه خالد بن ذريك نقل الحديث بشكل مباشر عن عائشة، بس الواقع هو أنه خالد بن ذريك عمره ما شاف عائشة، لأن أصلا كانت ميتة قبل ما هو انولد، فمستحيل أنه الحديث انتقل من عائشة لخالد بن ذريك بشكل مباشر. فهذا الحديث فيه حلقة مفقودة، وعشان هيك هو ضعيف، وعشان هيك برضو ما بنقدر ناخده بعين الاعتبار. فاللي بنقدر نستنتجه هو إنه الحجاب مش فرض، وبالتالي هو ليس إلا موضة إسلامية أجت بزمن كان في تشدد ديني. برجع بكرر، ولا حدا بيقدر يجي يحكي ويثبت إنه الحجاب هو فرض على المرأة. بس طبعا أكيد الحجاب هو حرية شخصية، يعني إذا المرأة حست إنه بقربها من الله معناته هو إشي إيجابي لها. بس المشكلة إنه معظم النساء اللي بتحجبوا بيكونوا مفكرين إنه الحجاب هو فرض، واللي هو مش مزبوط. فلازم يكونوا هدول النساء على علم إنه عدم لبس الحجاب هو برضه حرية شخصية، وما في أي عقاب رح ينتظرهم بالآخرة إذا قرروا إنهم يشيلوا هذا الحجاب.